هيدا الفيديو مثل كل الفيديوهات ساخر، مش مزبوط وما خصه بالحقيقة، وكل الأحداث هن من نسج خيالي، يعني من الآخر ما خصه بالواقع، لا بقصصه ولا بشخصياته. عظيم، خلينا نقلع ويقبرني الله. مرحبا، اسمي وسام كمال وانتم عم تحضروا حلقة جديدة من دعاية لبنانية اخت المنطق. so يلا. هالحلقة عم بحكي عن دعاية مش لبنانية، بس لبنانية عم ممثلين فيها ويمكن نكون مصورينها، فبعتقد هذا الشيء فيه عدل. عن بي وابنه، فخلينا نشوفها. يا ابني، all day in your room. Come down, sit with us. Dad, you're blocking the screen. I can't see. Can you just leave? Close the door. Two words بابا، two words. Yo بابا تعال هون، me and you we have to talk. You like the rap, you like hip hop, you like the rock and roll. Dad, listen, there's this generation gap with us. We in America, I grew up here and I fit in. عظيم، مسلسل عربي. بيعمل راب مع بيو. وسام؟ ايه بي. حضرتك تلعب كل النهار، قوم اقعد معنا برا احضرنا شو مسلسل. بي بشرفك خلص، اتركني هلا عم بلعب. فيك تفل؟ نعم؟ فيك تفل؟ يا بابا فل من وجهي، خليني. اطلع غير بعد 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 بس بس هون. ليك ليك هلا المشهد ليك. ميرسي انه حضرتوا هالحلقة من دعاية لبنانية اخت المنطقة. اذا عندكم دعاية من انكم جديد please حطوها بال comments تحت، please like و share والقسم طعمه، subscribe واحضروا قصص زيادة عندي بال YouTube channel. اذا عم تحضروني من فيسبوك فوتوا على يوتيوب واعملوا نفس الشيء اللي قلت لكم اياه لانه اسهل. Okay merci. حاطين سجاد. Okay nice.